وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا. حياك الله وبياك. كيف حالك يا أخي العزيز؟ أنا بخير وعافية، وكيف أنت؟ أنا على أحسن حال. عفوا، ما اسمك الكريم؟ اسمي محمد عبد الرحيم، وما اسمك أنت؟ اسمي محمد أحمد حسين. من أين أنت؟ أنا من مدينة لاهور. وأنت؟ أنا من مدينة قصور. وما مهنتك يا أخي الحبيب؟ أنا طالب شرعي. وما شغلك أنت؟ أنا أيضا طالب شرعي والحمد لله. في أي مدرسة تدرس؟ أدرس في أكاديمية آس الواقعة في شارع ريمد. في أي صف تدرس؟ أدرس في الصف التمهيدي. ماذا تتعلم؟ أتعلم اللغة العربية. لماذا تتعلم هذه اللغة يا أخي؟ أتعلم هذه اللغة لأفهم القرآن والأحاديث. ماذا استفدت في هذه السنة؟ والله تعلمت أشياء كثيرة التي ما كنت أعرفها من قبل. عظيم عظيم. ماذا درست في هذه السنة؟ درست بعض قواعد النحو والصرف مع تعلم العربية. هل يمكنك أن تحسن تكلم العربية؟ والله تحسنت كثيرا في نطق العربية. ما شاء الله، بارك الله في علمك وعملك. أسعدك الله في الدارين. إلى اللقاء. مع السلامة.